السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخباركم ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. فيديو النهاردة هشارككم فيه رحلة سريعة قمنا بيها لمدة يومين بس. رحنا مكان اسمه جالفستون، هو في جنوب تكساس يعني بعد هيوستن. قلنا نقضي يومين كده على البحر قبل ما المدارس تبتدي، احنا الدراسة عندنا قربت، احنا خلاص كده داخلين على المكان ده. المكان ظريف وفيه خضرة كتير والبحر كمان جميل. انا حبينا الاول نروح نقعد على البحر شوية، هو ده منظر البحر من بعيد، احنا لسه بنركن وده الطريق من الناحية التانية. هنا منظر الطيور حلو جدا على البحر. احنا كنا واصلين بدري فحبينا نقضي شوية على البحر قبل ما نحجز في هوتيل. البحر جميل جدا والولاد استمتعوا بيه ومش عميق برضو، لكن ملاحظة ان المية فيه غامقة شوية عن البحر اللي رحناه قبل كده. هي المشكلة بس ان الجو كان حر جدا اليومين دول. رحنا حجزنا بقى في الهوتيل، قلنا نريح شوية ونصلي الظهر والعصر وبعدين ننزل على البحر تاني. ده الفيو من البلكونة بتاعة الهوتيل، هو الناحية التانية من البحر. طبعا في اكتر من هوتيل على طول البحر. ده كده تاني يوم، كان يوم الجمعة. صحينا بدري، رحنا البحر شوية وبعدين لمينا بقى الحاجات وعملنا تشيك اوت من الهوتيل وبدأنا طريق العودة. قلنا عشان نلحق نصلي الجمعة في هيوستن. كده داخلين على هيوستن. بعد ما صلينا الجمعة قلنا نتغدى في مطعم هنا شهير قوي اسمه الصياد، هو مطعم فلسطيني، هو متخصص اساسا في الاسماك. هنا عاملين زي كده كذا قسم لكل دولة عربية، حاطين بعض الصور التراثية منها، كان مصر وهنا دي المغرب وهنا تركيا. ده المنيو. احنا طلبنا ميكس مشويات وميكس مشويات اسماك. المطعم كان ظريف يعني، بس احنا صراحة كنا متوقعينه احسن من كده. كده احنا طالعين من هيوستن. في هنا تمثال اسمه سام هيوستن، الشخصية دي حكمت جمهورية تكساس مرتين، حاطين له هنا تمثال في مدخل هيوستن. كده خلاص احنا قربنا على البيت. منظر الغروب جميل جدا. يا رب الفيديو يكون عجبكم وان شاء الله اشوفكم فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.